هموم الدنيا. إذا الدنيا هموم ياسر عشناها وقت تبدل ما قدرنا نعرفه، ومن يقرأ الحروف يفهم معناها، ومن بكري الأجداد عنها يتحاكوا. يا حسرها على أيام زينة شفناها وراحت يا حزني عليها نتباكوا. لا صحة لا مال صبر لشقاها، وفي الكبدة ما زاد للحزن هلاكو. يا ربي تهدي الناس لبعضاها، ومنك عبد ضعيف طالب سلاكو. راني شاتي ذا المراسم نصفاها، ونتفقد قيادي بالرجلة تاكو. قادر في لحظة يصد ويهداها، وبر العزة خبلت يا عشباكو. هذه الدنيا عدوة مولاها، وكي عاد الجياح فيها يزداكو. لا قبنا لا دين قاب حياها، وكلام الحساد من البت شواكو. هذا قول صحيح ماني نتباهى، ولعل الحروف بها يتكاكو. نختم بالصلاة محمد طه، ودارينا في الغيب عالم مثله. شكرا. قصيدة ثانية هي حرف بحرف لا قلت نسميها، ونعت الدرة في الجوف الخبات. فتش في التاريخ تلقى ماضيها، هذا الناس قبلك واش سعات. شاتي ذا المرة الكبدة نكويها، ونخليها على جمر وتصير فتات. تستاهل الكلام لا قلت عليها، يا سمع قصتي كيفاها تبدات. بالروح والدم حالف نفديها، وذا المعشوقة حبها سكن الذات. بالنجمة وهلال ربي يحميها، ويحفظها شر البلا والغزات. والابيض الاحمر زايد الاخضر كاسيها، وزعماء وابطال عن هذه لاحات. باقت ورد قلت لازم نهديها، للمحبوبة زينة من الحوريات. المعزة في القلب ماني ناسيها، وفر إذا كان ساعة اللذات. يعطوني الدنيا وكل اللي فيها، وما نسمح من بدله عهدك هيهات. هي الكبدة والعمر والع بيها، وهي عز الوطن رمز التضحيات. وشكرا.